وين عمام العريس؟ وينهم وينهم؟ وين خوال العريس؟ يقول اسمع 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 اسمع، الكرم له صفاته وتقاليده، بيهم يكرم من جيبه وبيهم بيده. والخال العريس الله ينطي ويزيده، خال العريس الله ينطي ويزيده، ضفل يمر عليك يطلع رضيان. هدي هاي من خال العريس يا ول، هدي اللاصت اس طويل. الخوال يقول وين العمام؟ ابن اختي يابا هذا خالك، احضنه احضنه احضنه. هذا الخال الغالي حمودي، حمودي الغالي قتيبة النيس. يابا رجال تحيي رجال الخوال، يقول وينهم؟ والله والنعم. حمودي الغالي، حمودي الخميس ابن قلبي حمودي، اول عافية اول لو ما انت يا ولا الخوال دوس. الكرم له صفاته وتقاليده، بيهم يكرم من جيبه بيهم بيده. بسم الخلاف الله ينطي ويزيده، ضفل يمر عليك يطلع رضيان. يمي يمي إذا فكرت بي وردت حزين، المخلص مثل بعسم ترى ما تلقين. هدي تحية خاصة بلال الحازم، حازم الغانم، أبو سند، أبو غانم. يلا أبويا يلا. حمودي الخميس وينك؟ أول خالو باسم، الله حيو خالو باسم، والله والنعم خالو باسم والنعم. يقول من خالي حمود المغداد، الله حيو حمود المغداد. وين حمود المغداد؟ وينك يا حمودي؟ العريس يناديك تعال. قتيبة المحسن، والله يا ابو العريس يناديهم. الله حيو حمود المغداد. هاي تحية والسلام من حمود المغداد. هاي 10,000 دينار ابن اخوتنا حمود المغداد. يلا ابويا خالد يلا. الخوال يقول وين العمام؟ بيت ابو محمود، باسم البدراني، جاسم الخلب. يلا ابويا. هاي 5000 دينار قتيبة الحجاوي، ابو سند، باسم الخلب. وين قوم النيس؟ وين قوم خوال العريس؟ ابو حذيفة البدراني، استاد مجبل. الله حيو ميسر، وينك يا ميسر الحسن؟ على الحسن. والصدر الجنة فواكه جل الرحمن، وخوخ ولوز ودراق ومانجو ورمان. والدين وموز وسافر جال كرز وفريز، فرعة ولا سورية ومشمش لبنان. يلا ابي ابويا. الحجي الجديد القد ليش بيك المبتلي بواحد، والله رجلي نديك. اول شيروها الليلة بتجيك، وطيبين جروح وقلب وتلفان. هول يا ول، لا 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 ابو حبيب جاني زعلان، اول السادة بالله اسمه عنوان. جاسم الخلف، الله حي جاسم الخلف. والقوم درجني ومن قدامي، ولا تخاف من اهلي ولا عمامي. والقوم درجني ومن قدامي، لا تخاف من اهلي ولا عمامي. قوم درجني وشوف وش فيا، البدراني محمل اذي. هو الورد ابي ابويا. والقوم درجني وشوف وش بي، البدراني محمل اذي. هاي تحية والسلام. الرؤوس وينك؟ وينك ابو ذنون؟ ارفع رايتك ابو ذنون. بعد ابو ذنون. هو والقوم درجني وشوف وش بي، ابو ذنون محمل اذي. والقوم درجني وشوف وش بي، ابو ذنون محمل اذي. العريس شقد وخطيه، الابتكاء وقلبي يلا. وين عمام العريس؟ وينهم وينهم؟ اليوم نارهم طافية. ابي ابويا. سمك جئتني وخلا بعنادي، وانا افكر يوم ويا بغدادي. اسمك جتني وخلا بعنادي، انا افكر وانت ببغدادي. اشبيك والاشغله والعادي، يوم نفديها وقلبي هادي. ابيه بلا بلا بلا. يلا وين الدباش يا ولد على اليوتيوب يا ولد؟ يلا اخويا يلا. يلا يا ولد يلا.